بالنسبة لليسون 3 احنا هنتكلم عن two phenomena. phenomena معناها ظواهر. ظاهرة اسمها light reflection يعني انعكاس الضوء، وظاهرة تاني another phenomenon called light refraction انكسار الضوء. light reflection phenomenon ظاهرة انعكاس الضوء، light refraction phenomenon ظاهرة انكسار الضوء. خلونا نبدأ مع بعض بlight reflection. What is meant by light reflection؟ يعني ايه light reflection؟ أو امتى الضوء بينعكس؟ When does the light reflect؟ When does the light reflect؟ امتى ينعكس الضوء؟ طبعا عشان يحصل reflection light احنا محتاجين reflecting surface. reflecting surface يعني سطح عاكس، وليكن مثلا mirror. طيب وبعد كده light ray يعني شعاع ضوء falls on the mirror هينزل على المراية دي. then reflect in the same medium. reflects ينعكس in the same medium في نفس الوسط اللي نزل فيه، نزل في الهواء هينعكس في الهواء. يبقى لما اجي اعرف light reflection هقول ايه؟ it is a rebounding معناها ارتداد او رجوع. مين بقى؟ light waves الموجات الضوئية خلاص in the same medium في نفس الوسط. امتى الكلام ده؟ on meeting a reflecting surface لما بتقابل سطح عاكس. مش شرط يكون السطح العاكس ده mirror، ممكن يكون any glazed surface اي سطح لامع. طيب عشان يحصل reflection this phenomenon الظاهرة دي is governed by two laws. governed يعني محكومة بقانونين. governed by two laws. طيب تعالوا نشوف بقى ايه what are the laws of light reflection. ايه قوانين انعكاس الضوء. طيب عشان نتعرف على ال two laws of light reflection في شوية concepts كده لازم نبقى عارفينهم. أول حاجة الميرور اللي هينعكس منها الضوء، الميرور احنا بنسميها reflecting surface. يبقى لازم يكون عندنا reflecting surface سطح عاكس. طيب the light ray which falls on the mirror شعاع الضوء اللي هينزل على المراية اللي حضرتك شايفينه ده بنسميه incident light ray. يبقى اللايت ray which falls on the reflecting surface هنسميه incident ray. كلمة incident معناها ساقط، يبقى الشعاع الساقط incident ray. طيب الشعاع اللي ساقط ده على المراية اللي هو incident light ray أكيد هينعكس بقى لما يخبط من it meets the mirror it reflects again in the same medium. طيب اللي هينعكس ده هنسميه reflected light ray. الشعاع اللي هينعكس ده هنسميه reflected light ray. تمام. يبقى انا عندي كده incident light ray اللي هو نازل على المرايه، اللي هينعكس منه هنسميه ايه؟ reflected light ray. incident يعني ساقط، reflected اللي هو الايه؟ منعكس. طيب بين الاثنين بين التو ريز دول اللي هو الانسيدنت راي والريفلكتد راي في خط وهمي احنا بنرسمه خلاص طبعا على الورق بس، ده عشان بس مجرد انه يفصل الانسيدنت راي عن الريفلكتد راي، خط وهمي كده في النص خلاص بنسميه نورمال لاين او perpendicular line. normal line or perpendicular line ده مجرد خط فاصل ما بين الانسيدنت راي والريفلكتد راي. هقول لكم احنا ليه رسمناه في النص دلوقتي. طيب يبقى اهم حاجه خلي بالك من الكونسبت اللي انا كتبتها. اللي مرسومه تحت دي لو اعتبرناها مرايه، اعتبرناها جلاس بليت لوح ازاز، هنسميها ايا كان reflecting surface اللي هو السطح العاكس اللي هينعكس منه الضوء. The light ray which falls on the reflecting surface is called incident light ray. incident يعني ساقط. The light ray which is reflected from the reflecting surface is called reflected light ray. Between them normal line or perpendicular line. طبعا perpendicular on the reflecting surface. طيب what are the two laws of light reflection؟ ايه بقى القانونين بتوع انعكاس الضوء؟ نمبر 1 هنلاحظ ان اتكون هنا عندي انجل اهي واتكون عندي هنا انجل. يعني هنسمي الانجل دي اللي هي ناحيه الانسيدنت راي هنسميها انجل اوف انسيدنس. انجل اوف انسيدنس، انجل يعني زاويه، انسيدنس السقوط، زاويه السقوط. الزاويه دي او الانجل دي واضح قوي في الرسم انها انجل between the incident light ray
and the normal line. طيب في حاجه بس نسيت اقول عليها، البوينت دي خلاص اللي هي incident ray هيقابل الميرور فيها، واللي نفس الكلام الريفلكتد ري هيخرج من عندها البوينت دي، واللي بنرسم برضو عندها النورمال لاين هنسميها point of incidence. point of incidence يعني نقطة السقوط. طيب نرجع تاني للانجل بتاعتنا، يبقى الانجل دي اللي هي between the incident ray and the normal line at the point of incidence أو normal at the point of incidence. This angle is called angle of incidence. يبقى منطقي جدا الانجل الثانيه دي هنسميها angle of reflection. تمام، angle of reflection. يبقى what is meant by angle of reflection? It is the angle between the reflected light ray and the normal at the point of incidence. فانا اتكون عندي two angles دول angle of incidence اهي وangle of reflection. First law القانون الأول لازم التو انجلز دول يبقى equal، يعني angle of incidence equals angle of reflection. ده لازم عشان يحصل reflection لازم الانجل دي equals الانجل دي. طيب السكند لو بقى عشان نشرح السكند لو ونوضحه أكتر مش هيبان شوية على الرسمة، خلينا نرسم رسمة أوضح شوية. لو احنا رسمنا الميرور، بص معايا كده على الرسمة، لو احنا رسمنا الميرور اهي خلاص، وده نورمال لاين وده الانسيدنت ري وده الريفلكتد ري. طب تعالى نشوف كده السكند لو بيقول لنا ايه. بيقول لنا ان الانسيدنت ري والريفلكتد ري and the perpendicular اللي هو النورمال لاين perpendicular line at the point of incidence، الثلاثه دول مين؟ incident ray reflected ray and the normal اللي هو البربنديكولار all lie on the same plane. الثلاثه دول بيقعوا على نفس البلين، يعني نفس المستوى، على مستوى واحد خلاص. وفي نفس الوقت البلين ده المستوى ده perpendicular to the reflecting surface. طيب يعني بص لي على الرسمه الثانيه كده عشان اقدر اوضح الكلام ده. يعني هو قال لك ان الانسيدنت ري والريفلكتد ري والنورمال الثلاثه على نفس البلين، يعني لو لفيت المرايه دي كده، لفيتها بالمنظر ده كده اهي، خليتها بالطول، هلاقي دول بيلفوا معاها، لان الانسيدنت ري والريفلكتد ري والنورمال الثلاثه على نفس المستوى، الثلاثه على نفس المستوى، وفي نفس الوقت البلين بتاعهم ده perpendicular to the mirror. يعني ايه؟ لو هم واقفين المرايه بتبقى نايمه اهو، لو هم الثلاثه واقفين المرايه بتبقى نايمه، لو المرايه وقفت هم يناموا. يبقى تاني the incident ray, the reflected ray and the normal أو perpendicular at the point of incidence all التلاتة on the same plane، التلاتة على نفس المستوى في ليفل واحد، في مستوى واحد، بلين واحد، والبلين بتاعهم ده المستوى بتاعهم ده خلاص perpendicular to the reflecting surface. يعني لو هم واقفين المراية بتبقى نايمة أو موجودة على التيبل خلاص. طيب يبقى الفيرست لو angle of incidence equal angle of reflection. Second law, the incident ray, the reflected ray, and the normal line at the point of incidence الثلاثة دول lie on the same plane perpendicular to the reflecting surface. تمام؟ طيب تعال نطبق على الكلام ده بقى. ادي الرسمة بتاعتنا، ادي reflecting surface، ادي normal line at the point of incidence، وده incident ray وده reflected ray. نيجي يقول لك بقى ايه في البروبلم دي؟ If the angle between the incident light ray اهو the incident light ray and the reflecting surface، ودي reflecting surface، يبقى هو بيكلمنا على الانجل دي. هو قال لي if the angle between the incident ray and the reflecting surface، incident ray and the reflecting surface المرايه يعني، الانجل دي قال لي 35 degree. So the angle of reflection equals كام؟ find the angle of reflection. عايزين نجيب الانجل of reflection مع بعض. طب لازم نحدد هي فين اصلا angle of reflection. انت عندك في الرسمه دي 4 angles 1 2 3 4. الانجل of incidence اللي هي نمبر 2، احنا اتفقنا angle of incidence اللي هي angle between the incident light ray and the perpendicular line. اوكي؟ طب والانجل of reflection الانجل دي اللي هي نمبر 3 angle between the reflected light ray and the normal line. يبقى احنا عايزين مين؟ عايزين angle of reflection اللي هي نمبر 3.
طيب وعارفين ان ده perpendicular line perpendicular to the reflecting surface. ما دام ده perpendicular يبقى دي right angle، يبقى دي 90 صح؟ لانه ده perpendicular on the reflecting surface. طيب ما دام دي 90 ودي 35 يبقى دي كام؟ تمام 55 degree. واتفقنا من الفيرست لو من القانون الاول first law of light reflection ان angle of incidence equals angle of reflection. يبقى ما دام دي 55 يبقى دي هتكون كام؟ 55 degree. يبقى angle of reflection equals 55 degree. تمام؟ طيب. Number 2 بيقول لنا if the angle between the incident light ray and the reflected light ray is 100. نحددها الاول فين على الرسمه. ادي الانسيدنت لايت راي وادي ريفلكتد لايت راي. الانجل بينهم هما الاثنين ايكوالز، يعني دي كلها ايكوالز كام؟ 100 ديجري. ماشي يا عم. وبعدين find the angle between the reflected ray and the reflected surface او reflecting surface. عايز الانجل between the reflected ray and the reflecting surface. هي فين الانجل دي؟ نحددها على الرسمه كده. ادي reflected ray وادي reflected او reflecting surface. يبقى هو عايز الانجل دي. تمام؟ طيب هو بيدينا الانجل اوف انسيدنس وانجل اوف ريفليكشن مع بعض. ما هو الاثنين دول الانجل اوف انسيدنس وانجل اوف ريفليكشن توجذر، واحنا عارفين ان الاثنين ايكوالز. طب هما الاثنين مع بعض بكام؟ 100. يبقى الواحده منهم بكام؟ 50. يبقى الانجل اوف انسيدنس وانجل اوف ريفليكشن ايكوالز كام؟ 50. دي 50 ودي 50. وعارفين كمان ان دي رايت انجل، يعني الانجل اللي انا بظللها دي او بلونها دي رايت انجل اللي هي بين النورمال ومين؟ والريفلكتنج سيرفيس. طيب اذا كانت دي 50 يبقى دي هتبقى كام؟ تمام خلاص تبقى 40. خلصت خلاص. يبقى هنا angle between the incident ray angle between the reflected ray and the reflecting surface equals كام؟ 40 degree. طيب عندنا حالة مختلفة شوية. بيقول لنا ايه؟ what happens if the light ray falls perpendicular on the reflecting surface. يعني انا رسمت اهو reflecting surface وهرسم كمان normal line. تمام؟ طيب لما يقول لي اللايت ray falls perpendicular on the reflecting surface، يعني اللايت ray مش نازل بميل ولا نازل بانجل او بزاويه، لا هو نازل مع النورمال. يعني ادي اللايت ray اهو نازل مع النورمال بالمنظر ده كده. طب في الحاله دي اللايت ray مع النورمال يعني falls perpendicular to the reflecting surface. طب مين بقى يقول لي يبقى الانجل اوف انسيدنس ايكوالز كام؟ تمام كده مفيش انجل اوف انسيدنس اصلا. طب ليه يا مستر مفيش انجل اوف انسيدنس؟ يعني انجل اوف انسيدنس ايكوال 0. انجل اوف انسيدنس ايكوال 0. طب ليه ايكوال 0؟ ارجع للديفينيشن، ارجع للتعريف. هو ايه تعريف الانجل اوف what is meant by angle of incidence؟ it is the angle between لما كنا بنرسم الميرور والنورمال لاين وادي الانسيدنت راي كنا بنقول angle between incident ray اهو ده and the normal at the point of incidence. يعني كانت الانجل دي. طب اذا كان الانسيدنت راي والنورمال بقوا الاثنين على بعض، يعني الاثنين في نفس الخط مفيش كده انجل بينهم، يبقى الانجل اوف انسيدنس ايكوال 0. طيب يبقى الانسيدنت راي ده لما يخبط في المرايه هيعمل ايه؟ مصيره ايه؟ it reflects هينعكس. بس ازاي بقى؟ on itself هينعكس على نفسه، يعني هيخبط كده في المرايه ويرجع تاني، يعني reflects on itself. ففي الحاله دي برضو الانجل of reflection equal 0. يبقى الحاله دي مهمه جدا تبقى عارفينها كويس قوي. what happens if the light ray falls perpendicular on the reflecting surface؟ في الحاله دي it reflects on itself. it reflects on itself. ليه؟ give reason because the angle of incidence equals the angle of reflection والاثنين equal كام؟ equal 0. angle of incidence equal angle of reflection equal 0. طيب تعالى ننهي الجزء ده بحاجه بسيطه اللي هي types of light reflection. الريفلكشن بيحصل مش شرط من مرايه، لا any glazed surface اي سطح لامع او عاكس. طيب فالريفلكشن فيه منه نوعين زي ما شايفين في الصوره. في نوع اسمه regular reflection او uniform reflection اللي هو انعكاس منتظم. regular reflection regular منتظم. امتى بيحصل الكلام ده؟ قال لك لما بيحصل ان الانسيدنت لايت ريز او بارلل لايت ريز، كذا لايت ريز كده بارلل لبعض نازلين خلاص على
glazed surface يعني سطح لامع، ويكون السطح اللامع ده smooth surface. smooth يعني ايه؟ يعني ناعم، زي plain mirror، زي sheet of aluminium صفيحه من الالومنيوم. طيب فكل الباراليل لايت ريز اللي هم الانسيدنت ريز اللي نازلين مع بعض كلهم هيرجعوا برضو parallel لبعض. يعني when the light ray fall on a smooth and glistening surface where the reflected rays are in one direction، كلهم هيرجعوا في نفس الاتجاه، فده بنسميه regular reflection. انما لو اللايت ريز عندي كذا لايت راي كلهم اهم زي ما شايفين نازلين parallel لبعض، كانك ماسك مثلا كذا قلم ليزر خلاص، وكل اللايت ريز اللي خارجه من الليزر دي كلها parallel to each other. هنا بقى بنسمي الريفليكشن ده irregular reflection او non uniform reflection، معناه انعكاس غير منتظم. هتلاقي كل reflected ray راح في طريق لوحده in different directions when the light rays fall on a rough reflecting surface. الحالة دي لما اللايت ريز كلها بتنزل على rough يعني خشن reflecting surface، زي مثلا a leaf of tree ورقة شجر، زي a piece of wool قطعة من الصوف. في الحالة دي بيحصل reflection بس مش منتظم، مش regular، لا هيكون اسمه irregular reflection. يبقى عندنا نوعين من الريفليكشن، regular او uniform و irregular او non uniform reflection. دول كلهم كل reflected rays are parallel to each other reflect in one direction. هنا reflected rays each one in different direction.